شد البندورة؟ ب10 ليرات. اوف، وليش هيك غاليين البندورة؟ لأنه غالية. لك خيو، منين سويتها غالية البندورة؟ من يوم يوم بندورة ب10 ليرات. طيب عندك بطاطا؟ موجود. شد الكيلو؟ 15. اوف، وليش ب15؟ هو البلغ بحده؟ انا بعرف اتفاهم معه. خلص خوي، الكيلو لإلك ب10، هات له كيس عبيه شو قد ما بده. ايه، وليش هيك معلمك عم بيحكي معي بجوارة؟ ما بيعرف انه الدنيا صيام؟ بطلت اشتري. لك لا يا وطي، يا عمرينك. حدي بحده، طول بالك، الدنيا رمضان، لا تفسد صيامك كرماله. اطلع شغل، عوضنا على الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم، في عندك خضرة؟ لا يا، ايش شايفني عم ببيع بيلون ولا صابون ولا زعتر؟ خضرة هي لك اشو؟ معلم، الخسيت زيت؟ لك يا قطف اليوم هذا، الله وكيلك. لك ليش الدبلين؟ لك يا حبيبي، الخضرة بشكل عام بعد الظهر بتدبل. شو ده البنجانات معلم؟ ب8 وراق. إيه، لسه امبارح اخذتها بليرتين، ليش 8 ليرات؟ لك خيو، بحياته وبعمره من يوم ما الله خلق هالبنجان ما اجى بليرتين مثله. طب عبي لي كيلو كوسة. شو عم بصير معك انت؟ علي مين بدك بنجان؟ يا معلم غيرت رايي، اعطيني عبي تفاح. تكرم معلم، ايش بدك لعيونك؟ هات له. تكرم عينك، تكرم عينك. تفضل. هذا كيس صغير. هذا بس كيلوين. لا، انا بدي هسه 5 كيلوات. تكرم عينك، هات له. تكرم عينك. تفضل. 25 ورا معلم، الله يرزقك. ايدهم معلم. شلون ايدهم يا معلم؟ سؤال بعد اذنك. تفضل معلم. انت بتعرفني شيء؟ لا ابدا، اول مرة بشوف وشك. قبل هالمرة شايف شيء هالوجه؟ بتعرفوا شيء يا شغيلي؟ ابدا. لك يا واطي، شو لك يا عبد من عنا؟ عم نسجلون. لك لا، هدي. لا تتركني. هدي، ايش بقى بحده؟ اتركه، لا تفسد صيامك كرماله. شو قد ضل الافطار؟ يعني شغلة ربع ساعة. وفت معنا، سكر حقني، يلا اطلع. تعال ما اشبه هذا. خير خير خير، عم اشبه؟ استنى شوي. احكي شو بدك؟ طول بالك بس اخذ نفس. هيفو، خلي ياخذ نفس. متى موعد الافطار؟ احكي. امي بعتتني لهون. ايه؟ مشان اشتري. شو بدك تشتري؟ والله نسيت. عمو طول بالك بس اروح اسال امي شوف شو بدها وارجع لك. يا كلب. يا بحده، طول بالك، الدنيا افطار، طول بالك اتركه. ولك تضرب انت وبحده، شو شايفني شايل مرارتي؟ ఉంటే నది.